راك حاب تعرف تصاميم جديدة اللي أعلنت عليها وكالة عدل فيما يخص مشروع ADL 3 في المعرض الوطني للعقار Batimatec. على بالي باللي بزاف ناس ما على بالهمش باللي AADL تواجدت وكشفت الستار على مجموعة التصاميم اللي راح تكون مخصصة لكل ولاية على غير ولايات اخرى. donc عندنا المناطق الصحراوية، الهضاب العليا، والمناطق الشماليه، يعني كل منطقة عندها تصميم عمراني خاص بها راح يدرس المنطقة ويعني الرغبات تاع السكان، وايضا الوعاء العقاري اللي راح يكون متوفر او غير متوفر. يعني كاين مناطق حيكون ضعيف، وين هنا AADL استغلت يعني الارتفاع الشاهق تاع العمارات، وين نشوفوا هنايا طوابق من حوالي 15 حتى ل 20 طابق، وراح يكونوا 6 appartements في le palier avec 4 façades راح تكون في العمارة تاعنا. وايضا في الهضاب العليا وين استغلوا يعني ما راحش يكونوا عاليين بزاف، ولكن المنطقة اللي راح تكون مرتفعة هكذا داروا des plans spécial يعني للمناطق هذوما. وايضا المناطق الصحراوية اللي راح يكون عندنا espace كبير ما شاء الله. انا les plans تاع الصحراء عجبوني بالبزاف، يا ريت لو كان يكونوا يعني في المدن الكبرى. dommage يعني الوعاء العقاري ضعيف فيها، mais اللمسة الصحراوية قاعدة طابعه على الهندسة المعمارية تاعهم. donc ما تراطيوش l'occasion. كوسيدار هي اللي راح تبني هذه المرة AADL 3 يعني بايادي جزائرية 100%، وان شاء الله راح نشوفوا تحديثات اخرى للمنصات تاعهم.